اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صباح الهنا، صباح الورد، صباح الفل وصباح الياسمين. قلت يا بت قومي واعملي ايه اي حاجه تغيظ ولادك النهارده، بقالهم يومين بيحرقوا في دمك وبيغيظوا فيكي وبيعاقبوكي. فتعملي ايه يا بت يا سمر؟ تعملي الحاجه اللي هم وتلات ارباع رجاله مصر بيكرهوها. طبعا عرفتوها كده، كده عرفتوها صح؟ فعموما ان شاء الله، يعني ان شاء الله اوصل للي انا عايزاه، واعمل لهم الاكله اللي هم ما بيحبوهاش وانا بحبها، واقعد اكل واتمزج قدامهم كده. هم ايه، باباهم يغصب عليهم ان هم ياكلوها. ومن اللي يحصل لي بقى في اخر الفيديو عكس كده خالص. تعالوا نشوف. هتملي حللك ميه، طبعا بعد ما تغسلي مواعينك وتشطبي مطبخك وتغسلي خضارك وتغسلي لحمتك وكل حاجتك اللي عايزه تتغسل. ما عندناش خضار النهارده، كل اشيائك اللي عايزه تتغسل اغسليها ونقعيها. واهم حاجه في الاكل بتاعنا النهارده الليمون والبصل والفلفل الاسود والحبهان او الهيل. دي من المشتملات اللي احنا هنحتاجها النهارده. زي ما شفتوا كده انا حطيت ميه على النار، والميه لما قربت تغلي هحط فيها بصلايه وكم فص حبهان وحبه فلفل اسود، دي على اول حله معايا. وبعد كده عندي كرشه دي كانت محطوطه في التلاجة، اخدها واروح عند امي ولا اخدها واروح عند حماتي. والله العظيم حتى قلت لماما وهي عندي المره اللي فاتت، ماما انا عندي كرشه ونفسي اكلها. قالت لي هاتيها وتعالي. طبعا ما عرفتش اروح وما كانش عندي وقت، وبيني وبينكم يعني خلاص هي ضربه معايا اكل كرشه. فرحت غسلاها ونقعاها ومنضفاها وحطاها في الحله اللي فيها فلفل اسود وبصل وحبهان. هتغلي مثلا ساعه على النار. قوم في نفس ذات الوقت في حله تانية برضو هحط بصلايه، وهحط اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، هحط فيها الفشه زي ما انتم شايفين. هحط بصلايه وبرده حبهان وفلفل اسود، وهحط الفشه بتاعتي. والفشه بقى لما تغلي كده وتنهار، طبعا الفشه دي معاها طحال كمان. انا لقيت حبه كنز في اكسسوارات الجاموسه كلها. كل بصوا يعني مش هقول لكم، كل اكسسوارات الجاموسه انا لقيتها في التلاجة في كيس واحد كبير كده، كنت عاملاه تقريبا ناوي اعمل عليه عقيقه ولا ايه معرفش. المهم الحله فيها الكرشه، وحله فيها الطحال، وفيها الفشه، وحله فيها اللسان زي ما انتم شايفين. خلصنا كل الالسنه والاكسسوارات بتاعت الذبيحه بتاعتنا. هنجيب حله كبيره تاخد معانا كميه اكل حلوه. بعدين انا عايزه اقول لكم ايه، ده احنا هنعمل كذا صنف كمان يعني. يعني هدلعهم بس دلع ايه يغيظهم. هجيب معلقه سمنه وحبه زيت، او معلقه سمنه بس او زيت بس زي ما تحبي. انا حطيت سمنه بس. وزي ما انتم شايفين هفرم فيها بصلايه كبيره، وهشوح البصله بقى. مش عايزه احمرها، مش عايزه اديها لون. حطيتوا لايك ولا لسه؟ صلوا بقى على الرسول وخدوا نفس عميق وشموا الريحه. والله والله الاكله دي انا بحترمها قوي، وبحب تبقى ليها ريحه جباره، مش ريحه نفاذ يعني. مش ريحه اللي يدخل البيت عارف انت طبخه ايه، لا، في ريحه حلوه، في نكهه حلوه في الموضوع. بس هي في الاخر هتشوفوا هتنبهروا. طبعا انتوا عايزين تقولوا لي يا بنتي سمرة عماله تشكري في الاكله كده ليه؟ والله بحبها قوي، وعايزه اقول لكم ان انا عملتها وسافرت النهارده، يعني ما اكلتش منها، اكلت منها مره واحده بس. يلا زي بعض، هلحق ان شاء الله اما ارجع، لان هم اصلا كده كده مش هياكلوها. حطيت بقى مستكه وحطيت حبهان على لحمه الراس. لحمه الراس مش بحب احطها في ميه زي ما حطيت الحاجات التانية انا بقول ان الميه دي بتشيل منها زفاره، بتشيل منها ريحه، بتاخد منها ايه، كل الحاجات اللي احنا غسلينها ونقعينها بيها. فبحب احط الحاجات دي في ميه، اسلقها في ميه. انا مش بسويها، انا بغليها زي ما قلت لكم. مثلا الكرشه اديتها ايه بعد الغليان نص ساعه مثلا، اللسان لحد ما يستوي، الفشه والطحال لحد ايه ما يدخلوا في السوا، لان الحاجات دي بيبقى فيها دم كتير من جوه. اما الكرشه مجرد بس ان انا اعتبر بغسلها في ميه بتغلي، فيها نص ليمونه، فيها حبهان، فيها فلفل اسود، فيها بصل. بعد بقى ما اخد اللي انا عايزاه منها، هروح واخده الكرشه دي مصفياها ونازله بيها على لحمه الراس. قلبي الضعيف لا يحتمل. وشوحي بقى البصل بالفلفل الاسود والفلفل الاخضر، وما تنسيش معلقه الثوم. تشويحه محترمه بقى بنت ناس. زي ما قلت لكم فلفل اسود، ممكن فص مستكه، حاطه حاجات من الاول تمام، مش حاطه حطي زي الفل كده. بصوا لونها وريحتها كله تحت السيطره. بعد كده هروح حاطه لها ميه بتغلي. حطي تحت بتغلي دي 100 خط. لو حطيتي ميه ساقعه الكرشه هتجرمز منك او هتجلد منك. حطيت غطيتها لحمه الراس والكرشه بميه سخنه بتغلي في الكتل. هغطيها خالص يعني كانك ايه، وش الكرشه ما يبقاش باين، هو ولحمه الراس متغطيه
المهم غطيناها بالميه، هنركنها بقى على جنب ونغطيها. وبعد كده عندي بقى خضار للصينيه التانية او الحله التانية، وهو زي ما انتم شايفين 3 4 بصلات هيتقطعوا جوليان او ترنشات، ومعاهم حبتين طماطم، والطماطم اختياري يعني مش اساسي. حلو كده الكلام، لحد كده احنا ماشيين مع بعض زي الفل. هقطعهم زي ما انتم شايفين فلفل اخضر، وكتري بقى كتري بقى على قد ما تقدري. فلفل اسود، بس مش يعني لدرجه ان احنا نموت منه يعني. المهم قطعت الفلفل الاخضر بتاعي كان بارد، والفلفل الاخضر وقصدي والطماطم والبصل زي ما انتم شايفين كله تمام. ترنشات، كله ترنشات، حتى الطماطم عايزه تقطعيها ترنشات قطعيها. دي صينيه انا بسميها صينيه العتاوله. الصينيه دي كنت عايزه ازود فيها امكانيات، بس انا ما رضيتش عشان ولادي يعرفوا ياكلوا بصراحه يعني. يعني انا كنت عايزه احط فيها كرشه، واحط فيها لحمه راس، واحط فيها مخاصي، بس خفت من عيالي، حطوا تحت خفت من عيالي برضو، دي خطوط كتير قوي مش 100 خط بس. بعدين بقى هجيب البصلايه اللي انا ركنتها على جنب في حله صغيره علشان اعمل صلصه. عايزه اسبك تسبيكه، فهعمل حله صغيره على قد التسبيكه بس، لان انا هاخد التسبيكه دي اروح بيها في حله تانية. هتحسوا ان الموضوع فيه حلل كتير، فيه مراحل كتير، بس في الاخر النتيجه مبهره. حطيت بقى حله البصلايه على النار، او البصلايه على النار، حطيت فيها معلقه توم كبيره محترمه كده، ومعلقه سمنه، وهشوح البصل والثوم مع بعض. وما تنسوش تحطوا معلقه توم على الخضار اللي احنا مقطعينه ترانشات، اللي هو البصل والطماطم والفلفل. اشوح بقى البصله بتاعتي كويس، اول ما تبدا تصفر هنزل عليها بنص كيلو طماطم مضروبه في الخلاط. مش عايزه تحطي صلصه جاهزه، حطي كيلو طماطم، هو الموضوع محتاج كيلو طماطم مش نص. وهنركن بقى الصلصه بتاعتنا تتسبك براحتها خالص. هنقل بقى الصلصه دي على عين صغيره، تقريبا النهارده مشغله الاربع عيون طول النهار او طول فتره الطبخ يعني. نيجي بقى للكرشه ولحمه الراس لما يشربوا ميتهم. لما الكرشه ولحمه الراس شربوا الميه اللي انا حطاها، اللي هي غطت اصلا الكرشه ولحمه الراس، كانوا وصلوا لمرحله قربت تستوي. يعني ايه 90 80% من السوا بتاعها، 80%. طب ال20 انا عايزاهم يستووا في الصلصه بقى، عشان تاخد صلصه، تاخد نكهه الكرشه ولحمه الراس، والعكس صحيح. فحطيت الصلصه اللي انا مسبكاها معاكم من ربع دقيقه، واحط عليها كمون وكزبره وفلفل اسود، مش اكتر من كده. يعني ايه، حبيت بقى اللي هي بهارات الصلصه بقى، وحبه الملح بتوعك. الاكل كل ده ما كانش فيه ملح، وبحب احط حته فص واحد توم ني، فهو قيمه فص واحد. شوحت بقى الكلام ده كله، ظبطنا كل التحبيشه بتاعتنا دي، اسمها كمونيه، احنا بنقول عليها كمونيه. هنسيبها تتشوح كويس قوي مع بعض، او شويه مع بعض، قبل ما ازيد المرقه بتاعتها. المرقه دي اللي هي ميه عادي. كان هنا بقى اللسان طلع، ورحت قطعاه 2 كده وقعدت اقشره بقى. اللسان كان استوى برضو في بصل وميه ونص ليمونه وفلفل اسود وحبهان. فهقشر اللسان زي ما انتم شايفين التقشيره المحترمه بتاعتنا دي. لو حسيتي في حتت ماسكه بالسكينه، اول ما تمسكي حرف القشره بالسكينه بتطلع معاكي عادي. اللسان بيتقشر كويس لما يكون مستوي كويس. بعد كده هروح ضايفه بقى على الكرشه، بعد ما اتشوحت لها 10 دقايق كده في الصلصه، تاخد التشويحه المحترمه، هروح مزوداها حوالي كوبايتين 3 ميه، حسب حبك بقى الصلصه خفيفه ولا تقيله. في ناس بتحب الصلصه تقيله، وفي ناس بتحبها خفيفه. على نار هاديه بقى، واسيبها تستوي ال 20% بتوعها. دي معايا حله كمونيه ناقصها فشه. حله الكمونيه بتاخد لحمه راس وكرشه وفشه، فانا استكفيت بالفشه بالكرشه ولحم والفش بلحمه الراس والكرشه كده. دي الكمونيه. تعالوا بقى نروح للصينيه التانية اللي احنا قطعنا لها الخضار، وهي عباره عن ترنشات اللسان. اللسان هقطعه ترنشات صغيره خالص، والفشه كمان هقطعها، اللي انا سلقتها معاكم من شويه برضو هقطعها زي ما انتم شايفين ترنشات صغيره خالص. وهنا في ناس بتفضل ان هي تروح عاملاهم برشه فلفل اسود ومعلقه سمنه بلدي وبتستكفى بكده. لا، انا هعملها طريقه تانية خالص، وهتكون احلى، واولادي هياكلوها. لان انا لو هم عرفوا ان ده لسان ومعمول بالفلفل الاسود كده، مش هياكلوه. انا هعملهم بطريقه هتبقى طريه ولذيذه وهيحبوها.
والطحال قشرته وقطعته ترنشات، بس الطحال ما ينفعش يدخل مع اي وصفه. الطحال بيبقى ليه نكهه معينه كده وتيست معين، فبحب افضل اشوحه بالسمنه البلدي والفلفل الاسود لوحده. هنا بقى حطيت زي ما شفتوا حته سمنه وحبه زيت على اللسان والفشه، حبه فلفل. طبعا سمعتوا فلفل كتير بس الفلفل التاني كان في الشوربه. هنا بقى احنا بنتستد بقى، بنعمل ايه، بنعمل له طعم تيست كده. فالمهم يعني هشوح بقى اللسان والفشه كويس قوي. ادي بقى تشويحه محترمه كده للسان، وزي ما قلت لكم فلفل الاسود والفص الثوم ومعلقه السمنه البلدي. واول ما تسمعي بقى وملحك المظبوط، لان كله مسلوق من غير ملح، كله اتعمل في شوربه او في مرقه او في ميه من غير ملح. هنا ببدا بقى احط الملح بتاعي، انا عايزاه يتملح وهو نضيف ومتقطع ومتشال من عليه القشر. وروحي بقى البصل والطماطم والثوم والحبشتكنات اللي احنا عملناها من شويه، انزلي لي بيها على الصينيه. هتقولي لي ايه ده يا سمر، ده بقيت في حته تانية خالص. هقول لك ما تنسيش تحط لها كوبايه ميه، ربع كوبايه ميه، عشان تدبل البصل ويستوي معاكي كويس. كل ما تشوحي والريحه تطلع، كل ما تحسي ان انتي مش ما ولعتيش عيون كتير ولا حلل كتير ولا حاجه خالص، ولا فارق معاكي اي حاجه. انت فارق معاكي التست الاخير. انزلي بقى بده وربع كوبايه ميه مع بهاراتك، وهدي عليها النار وربع ساعه بالظبط، وارجعي شوفي بقى الخلطه الجباره اللي في حته تانية خالص. تقليب كده حلو، تشويحه حلو، ربع كوبايه ميه زي ما قلت لك، وهتغطيها. وهنا بقى شكل الكمونيه بتاعتي، او ايه، كباب الحله بس من غير لحمه، كباب حله باللسان وبالفشه بعد ما استوت. شايفين بقى، شايفين شكلها، متخيلين التست بتاع دي هيكون عامل ازاي؟ والله العظيم الواد عمر قال فيها شعر، بس بعد ايه بقى، نص الليل كده يعني، بعد اللي انتوا هتشوفوه في الاخر ده حصل. ودي الكرشه او الكمونيه، انا بحب اقول عليها حله كمونيه او كرشه. بصوا بقى الجمال، مستويه 10/10، مفيهاش غلطه. الله على الجميل. فيش، الحمد لله الحمد لله. الاكله دي ناس كتير بتخاف تعملها عشان ريحه الزفاره، مفيش ريحه زفاره، مفيش ريحه وحشه. ومن هنا نتحدث عن النظافه بقى. بصوا الجمال. اوبا بقى، اوبا بقى. بس هركن بقى كله على بعضه، ما اشوف حد هياكل ولا لا. هندي بقى تشويحه للطحال، معلقه سمنه بلدي وحبه فلفل اسود، ونشوح الطحال ده تشويحه لحد ما يتحمر معايا. هو طبعا مسلوق في المرقه اللي احنا عملناها له. فالتشويحه دي مع السمنه البلدي كده وعيش طري بقى، غمسي وكلي وما تقوليش لعدوك عليها. الله على الجمال، الله بجد يعني. هو انا بشكر في نفسي ليه؟ ما تقولوا لي انتوا الاكل عجباكم ولا لا، بتحبوها ولا لا، عيالكم بياكلوها ولا لا، وجوزك لو عملتيها في البيت بيقعد وياكل ولا بيسيب لك البيت ويمشي ولا ايه؟ انا بالنسبه لي جوزي كل عشان حاجتين، الطحال والصينيه اللي فيها. بصوا كنت مطلعه مخ كمان اهو، ما عملتوش بصراحه. الاكله دي ما تعودتش اكلها برز بشعريه ولا رز ابيض، انا بحبها رز متشوح او رز برز، اسفه، رز برز يعني عشان تحسي كده بحلاوتها وبجمالها. رز متحمر برز. هعمل شويه رز حلوين كده مقطقطين. حمرت الرز، غسلت له الكميه التانية، وهزود له الملح والميه وبس كده. في حين ان اصلا الكرشه خلصت والكمونيه بتاعتي اللي انا عملتها قصدي خلصت، واللسان خلص، وفاضل بس تشويحه اللي اسمه ايه. وبس هنغطي على الرز لحد ما يستوي، وزي ما انتم شايفين كله بقى تحت السيطره. ودي بقى الاربعه دول كده حصيله الحيله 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 الحيله. انا بقى قلت اعمل مقلب في ولادي واعمل لهم اكتر اكله ما بيحبوهاش في الدنيا، عشان اعاقبهم عن اللي هم بيعملوه فيا بقالهم اسبوعين. فاقوم ايه بقى، هم اللي مقلبوني. عمر قال لي بصي يا ماما انا معزوم بره، ومش عايزه اقول لك ان انا من امبارح واحد صاحبي مأكد عليا ان هو عازمني على الاكل.
وخالد قال لي ايه يا ماما انا صايم النهارده، وكريم امبارح قلت له يا كريم هعمل كرشه، قال لي دايس فيها يا ماما بحبها طالما حاجه بصلصه. قال لي انا رايح الجيم واول يوم وما اقدرش اكل حاجه، فدلوقتي هو جه هو وصاحبه هتتغدوا يا كريم انت وعبد الله؟ يعني قالوا اه. دي اول حاجه. تاني حاجه ابو كريم هتتغدى يا ابو كريم؟ يس اوف كورس. يس اوف كورس. كرشه ولا لسان ولا فشه ولا طحال؟ شوف أيوة. شوف عامله لك كل ما تشتهي انا الانفس. اضرب من دي. اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ اكسسوارات الجاموسه. انا عامله لك اكسسوارات جاموسه النهارده، اكتر اكله الرجاله بتكرهها او ربنا الستات بتحبها. تحسوا كده ان هي حركاتها كتير وكتير كتير كتير، بس لذيذه لذاذه وهي بتتاكل ما اقولكوش. انا ما اقولكوش. تمام. مش عارفه تعالوا كده الاول نغرف الرز عشان يبرد عشان هو سخن قوي. بسم الله. ايه ده؟ الزغاريد دي متعودين نسمعها في الثانويه العامه. يا رب يا رب فرح كل الناس. طب لو عايزين نخلي بقى يعني شاركوا في اي حاجه. عايزه انزل ازغرط مع الناس دي، عندي كبت عايزه اطلعه. خالد بقى يجيب له سندوتش من بره عشان انا واثقه ان خالد مش هياكل الاكل. اما عمر لو جاع قوي. بص بقى منظر الكرشه. اولا شكل الصلصه جبار، ثانيا ده فيها لحمه راس كمان، ده انا نسيت اقول لك. بص وبقى ايه يعني، انا مش عايزه اشكر فيها كتير. انا بقيت الحله دي واخداها بكره وانا مسافره من الاخر، اصلها هتقعد في التلاجه تستناني فاخدها اقضي اليومين بتوعي هناك كده بكرامتي. دي بقى حكايه حوار. بص طاجن اهو، طاجن بس في الصينيه، في عز ما انا تعبانه وورايا 100 مشوار عملت لكم. بص اكسسوارات الجاموسه. اوبس. وانا ينفع اقول لكم اني ما بحبش اللسان؟ والله ما بحبش اللسان. طحال وبحبه قوي كمان. ينفع ادوق الطحال؟ ده بقى كان الفيديو بتاعنا النهارده. اروح اكل الواد وصاحبه وابوه وانزل مشواري، واشوفكم بكره في فيديو جديد ان شاء الله. يلا.